السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي الطلبة، معكم أخوكم ومحبكم الدكتور عماد مليحات لشرح مادة الأحياء للصف التاسع. اليوم سنتعرف على حل أسئلة إن شاء الله. يتوقع منك عزيزي الطالب هذه الحصة أن نحقق ما يلي. أولا رح نعمل مراجعة ذاتية للجهاز البولي. ثانيا رح نحل أسئلة الفصل كاملة بإذن الله، وراح نحل ورقة العمل التقويمية وقراءة ذاتية. يطلب منك قراءة ذاتية لموضوع الفشل الكلوي. أنصحك حبيبي بزيارة الموقع الآتي. هذا الموقع هو موجود عندك بالفيديو. وآخر شيء بدنا نعمل تحضير للدرس القادم بعنوان الجهاز الهيكلي. نبدأ بسم الله. أولا المراجعة الذاتية للجهاز البولي. أتوقع منك أنه أولا تعرف تركيب الجهاز البولي وتركيب الكلية ومعرفة الشكل الموجود بالكتاب، وأعتقد أنه في الدرس الماضي تكلمنا بكل التفاصيل. تركيب النفرون وأجزائه الرئيسية كوحدة أنبوبية كلوية وآلية تكوين البول. أسئلة الفصل أعزائي الطلبة، كلنا نفتح على صفحة 43 إلى 45. يلا حبايبي الكل يفتح كتابه. السؤال الأول، خلينا نبدأ. طيب، كل فقرة من الفقرات الآتية 4 إجابات، واحدة منها فقط صحيحة، حددها. أولا، أي التراكيب الآتية تنقل البول من الكلية إلى المثانة؟ طبعا واضحة تماما، راح يكون عندنا الحالب. ممتاز جدا. أي العمليات الآتية هي أولى عمليات تكوين البول؟ نعم، هي أول عملية يا أحبابي هي عمليات الترشيح، وبنعرف إحنا خطوات آلية تكوين البول راح نتعرف عليها إن شاء الله فيما بعد. طيب السؤال الثاني، شو الطرائق اللي بيتم بها تنقية الدم من الفضلات النيتروجينية السامة والأملاح الزائدة حبايبي؟ معنى الكلام آليات تكوين البول. أولا ترشيح، اثنين إعادة امتصاص، ثلاث إفراز. إذا ترشيح، إعادة امتصاص وإفراز، هذه عبارة عن ثلاث طرق رئيسية. السؤال الثالث، خلينا نقرأ. مين يقرأ؟ أوكي أنا بقرأ السؤال. توجه كل من سالم ومها إلى الطبيب لإجراء فحص دوري، فطلب الطبيب إليهما تحليل بول. عينة سالم كانت تحتوي على جلوكوز وأملاح البوتاسيوم. عينة مها خالية من الجلوكوز ولكن تحتوي على أملاح البوتاسيوم. أي الشخصين بحاجة لمتابعة الطبيب ولماذا؟ أحبابي، احنا بنعرف إنه الجلوكوز والأحماض الأمينية هن بصير لهن إعادة امتصاص في الوحدة الأنبوبية الكلوية. ما دام في جلوكوز في الدم إذا ما صارش إعادة امتصاص. بنعرف إنه الأملاح عبارة عن مكونات بتخلص منها الجسم عن طريق البول. فهون الجواب شو راح يكون حبايبي؟ سالم. ليش؟ لأنه الجلوكوز ليس من مكونات البول ويجب أن يحدث له إعادة امتصاص، لكن الأملاح يطرحها الجسم الزائد منها وين؟ مع البول يتم التخلص منها. وهذا سؤال مهم جدا، وبنصحك أنا تفتح على موقع اليوتيوب واكتب عملية تحليل البول، راح يطلع لك اللي هو اليورين أناليسيز. يورين أناليسيز. طيب السؤال الرابع، في عندي جدول أحبابي، طلعوا علي الجدول. في عندي يوريا، جلوكوز، أحماض أمينية وأملاح. شوف الدم الوارد إلى الكلية والسائل الراشح في الوحدة الأنبوبية الكلوية. بتلاحظ قديش السائل الراشح كمية البول؟ يوريا 1.80، جلوكوز ما فيه وأحماض أمينية ما فيه. إذا بتوقع إنه صار لها في البول؟ إعادة امتصاص. الأملاح 50%، وهذا بشكل عام مكونات البول يوريا وأملاح. طيب السؤال الأول، شو العملية التي تنتقل فيها المواد من الدم إلى الوحدة الأنبوبية الكلوية؟ ممتاز، ترشيح، لأنه هي أول عملية. أي المواد تنتقل من الدم إلى الوحدة الأنبوبية الكلوية؟ شو راح تكون أحبابي؟ راح يكون عندنا اليوريا، لأنها جلوكوز، أحماض أمينية، أملاح، تنتقل من الدم للوحدة الأنبوبية الكلوية بالترتيب. شو المواد اللي يعاد امتصاصها إلى الدم في الوحدة الأنبوبية الكلوية؟ بيكون عندي جلوكوز وأحماض أمينية وأملاح. ليش؟ لأنه الجسم بيحتاجها. ما دام الجسم بيحتاجها بصير لها إعادة امتصاص. طيب السؤال، لماذا لا يعاد امتصاص بعض المواد في الوحدة الأنبوبية الكلوية؟ ليش هون؟ لأنها مواد ضارة للجسم أو زائد عن حاجته. وهون حكينا وين بيتم إفراز المواد الضارة؟ في الأنبوبة الملتوية القريبة والبعيدة. طيب السؤال الخامس، راجعت فاطمة طبيبة المدرسة بعد ما شكت من زيادة عدد مرات التبول مع الشعور بحرقة وآلام في أسفل إيش؟ البطن عند التبول، ارتفاع درجة حرارة الجسم. طلبت الطبيب منها إجراء فحص مخبر وزراعة للبول. عند قراءة الطبيب للنتائج اطلع عليه، يشوف شو تبين إنه شخصت إنها التهاب مجاري بولية. وصفت لها علاج، لازم تطلع لي على
هون شو بقول لك، إذا بتلاحظ بالجدول عندك موجود بالكتاب، تمام، راح نلاحظ إنه حبايبي إنه في عندها إيش؟ أي القراءات غير طبيعية في النتائج المختبر. طلع خلايا الدم البيضاء. حبايبي ارتفاع خلايا الدم البيضاء يشخص دائما مرض بكتيري. ليش؟ عشان هيك بزيد عدد خلايا الدم البيضاء عند الإصابة بالأمراض البكتيرية، والسبب إنه خلايا الدم البيضاء وظيفتها إنتاج الأجسام المضادة ومسؤولة عن المناعة، مشان هيك بصير عملية إيش؟ بنسميها البلعمة أو الالتهام. أوكي. هون حبايبي انتهينا من الأسئلة، بنروح لورقة العمل. إجابة ورقة العمل، السؤال الأول حبايبي، وكل واحد عنده ورقة العمل وصلته له، ورقة العمل التقويمية بحكي. الكبة ترشيح، ثنية هنلي ربط بين الأنبوبة الملتوية القريبة والبعيدة. المثانة بتجمع البول حوالي 600 مللتر. طب الحالب قناة بتوصل البول من الكلية للمثانة، جاوبناه بأسئلة الفصل. محفظة بومان عملية تنقية الدم من السموم والشوائب. مهم جدا حبايبي نركز على هاي الأسئلة. طيب السؤال الثاني يمثل الشكل الآتي: موقع وشكل الكلية في جسم الإنسان، ادرسوا جيدا ثم أجب عما يلي. من إيش بتركب الكلية حبايبنا؟ يلا مين يجاوب؟ تفضل. القشرة، النخاع، حوض الكلية. طب علل ارتفاع مستوى الكلية اليسرى في الجسم. ليش بترتفع واليمنى بتنزل؟ لأنه الكبد موجود في أي جهة؟ في اليمين، وجاوبناه أكثر من مرة، فبالتالي يؤدي للضغط على الكلية إيش؟ اليمنى، فبتنزل بترتفع إيش؟ اليسرى. طيب السؤال الثالث والأخير حبايبي، أولا وضح خطوات تكوين البول: ترشيح، إعادة امتصاص، إفراز. مهم، 3 خطوات أساسية. هون بننتهي من أسئلة ورقة الإيش؟ العمل التقويمية. طيب واجب بيتي، ومطالب حبايبي جميع الطلاب الحصة القادمة الكل واحد منا يبعث الإجابة في الواجب البيتي. بدك تبين لي إنه أنت متابع الجهاز البولي مرة أخرى، ما فيها الأسئلة وأوراق العمل. كل واحد بده يكتب الأسئلة عوين على دفتر الإجابات، ضروري جدا. نروح نصلح إن شاء الله. حل الاختبار الذاتي، كل واحد بيحل الاختبار الذاتي ويبعث لي إياه، مهم جدا وراح يكون في عليه علامة. تحضير الدرس القادم، الجهاز الهيكلي، بتبين لي تحضيرك وين تحضيرك بالضبط، على ورقة خارجية ملاحظاتك، شو الاشي اللي انت ايش مجهزه. اوكي حبايبنا، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى اللقاء في الدرس القادم. اخوكم ومحبكم الدكتور عماد مليحات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.